بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأطيب التحيات المباركات على إمام الخلق وسيد الكائنات نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأحبابي وأخواتي الكريمات أينما كنتم، حياكم الله. كل عام وأنتم بخير، كل رمضان وأنتم وإيمانكم وحبكم وذكركم ودعوتكم وصلتكم بالله سبحانه وتعالى، وصلة روحكم أرواحكم بروح النبي صلى الله عليه وسلم بألف ألف ألف خير إن شاء الله. حياكم الله، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك لنا في هذا الشهر الكريم، وإن كنا على غير ما اعتدنا عليه من قبل. ونحن في الحقيقة ينبغي أن نخرج من العادة إلى العبادة. نحن نصوم في كل عام ونصلي التراويح في كل عام، ولكن ينبغي أن نصل إلى مرحلة أن تكون العبادة عبادة خالصة لوجه الله تعالى، نؤديها لأن الله فرضها علينا، ولا نؤديها لأننا اعتدنا عليها. بالعكس تماما، المؤمن يحول عاداته وأموره المباحة إلى عبادات، وذلك عن طريق النية. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وإذا كانت المباحات تصبح عبادات بالنية، فما بالك بالعبادة بحد ذاتها؟ نعم، ننوي ونجمع إلى جانب النية التوجه إلى الله سبحانه وتعالى بقلب صاف وعمل مخلص له وروح لا تتجه إلا إليه سبحانه وتعالى. من المسلمين من يكتفي أن يصلي الفجر في رمضان دون أن يتسحر، ونقول هذا خطأ. وبالطبع أنا لست بذكر أحكام الصيام والسحور والإفطار وكذا وكذا، لا، وإنما أتكلم بالعموميات، وهذه الأمور الأخرى سوف تتابعونها على كثير من القنوات مع كثير من الشيوخ الأفاضل، بارك الله بهم جميعا وأمدهم الله بمدده. ولكن أنا أقول كيف يمكن أن يكون صومي عبادة لا عادة؟ حتى يكون الصوم عبادة لا عادة، أولا لا بد من العزيمة منذ الليل على صيام يوم غد، هذه النية. ولكل يوم أنوي منذ المساء، كما عودنا شيخنا رضي الله عنه وأرضاه: بعد صلاة التراويح نويت أن أصوم غدا لأداء فرض شهر رمضان هذه السنة إيمانا واحتسابا لوجه الله تعالى. أولا لا بد إذن من النية. ثانيا لا بد أن أشعر بقلبي وروحي أنا لا أصوم امتناعا عن الطعام والشراب من أجل تحقيق صحة أو عافية لبدني، لا، وإنما أصوم لأن الله تعالى قال: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. أنا لا أصوم من أجل أن أكون مع القطيع، الجميع صائمون وأنا صائم فيما بينهم، لا، وإنما أصوم لأن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بين لي أن صوم شهر رمضان إنما هو فريضة فرضها الله سبحانه وتعالى علي وعلى كل المسلمين، كما فرضها على الأمم من قبل. وقد فرضها الله سبحانه وتعالى من أجل أن تكون نوعا من أنواع العبادات التي نتقرب بها إلى الله عز وجل. أنت بمقدار ما تتقيد بالعبادة التي أمرك بها الله تعالى وتقوم بها مخلصا له سبحانه وتعالى، بمقدار ما تنتفع من هذه العبادة. وعندما تكون العبادة مجرد عادة أنت لن تنتفع من هذه العبادة. إذن أنا أرجو الله سبحانه وتعالى بعبادتي، وأتوجه إلى الله عز وجل بصيامي،
وأسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل هذا الصيام خالصا لوجهه الكريم. صيام رمضان لا يوجد فيه رياء لسبب أن الناس كلهم صائمون، أما صوم النافلة ففيه رياء، فنحن ربما لا نخاف الرياء بإذن الله تعالى في صوم رمضان لأننا جميعا نصوم، ولكن نريد أن نتحقق من هذا الصيام بما أراده لنا شرعنا الحنيف، وهو صفاء الروح ونقاء النفس وطهارة القلب وتحقيق الصلة بالله سبحانه وتعالى. فحقيقة الصيام ليس امتناع الجوارح عن الطعام والشراب وعن النكاح أو غير ذلك، وإنما هو امتناع أيضا الروح عن التعلق بغير الله والقلب عن الميل لغير الله. الصوم الحق مع الامتناع عن الطعام والشراب ولذة الفرج، الصوم الحق هو صوم كل الجوارح، فلا كذب ولا غيبة ولا نميمة ولا شيء من هذا الذي يمكن أن نفعله في غير شهر رمضان. واعلموا أن حرمة ليل رمضان كحرمة نهار رمضان تماما. وأنا عندما ألازم الصيام بهذه الطريقة مع صوم الجوارح ومراقبة الله عز وجل، هكذا أستطيع أن أستمر إلى نهاية شهر رمضان على الصوم الصحيح الذي كان عليه النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وكان عليه الصحابة الكرام رضوان الله عليهم وعلى آل البيت أجمعين. وحتى أنتفع من هذا الصيام حقيقة ينبغي أن أراقب سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم في نهار رمضان وفي ليل رمضان. كيف كان الحبيب الأعظم في نهار رمضان؟ كيف كان مع صلاة الفجر؟ كيف كان مع الإفطار صلاة المغرب؟ كيف كان مع صلاة العشاء؟ كيف كان مع صلاة قيام رمضان؟ أنا عندما أقوم بأي عبادة في شهر رمضان ينبغي أن أتخيل الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام، رابطة شريفة، ارتباط روحي مع روح النبي عليه الصلاة والسلام، لأكون على خطاه في صوم شهر رمضان. أرجو الله تبارك وتعالى أن يوفقني وإياكم لنكون كذلك. وإلى لقاء في حلقة قادمة بإذن الله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.